Coucou البنات، السلام عليكم، كيراكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا bien، صحتكم لاباس، وليداتكم، اهاليكم، ازواجكم، ان شاء الله كامل تكونوا بصحة جيدة يا ربي. انني ça va والحمد لله. هاني عاودت وليت لكم وحبيت نشارككم قضياني الشهري لشهر ماي اللي كنت جبتو حبيباتي غير من البيت الخزين تاعي. اكيد راني غير كي عمرتو وراح ناكل منه parce que ما عنديش منين راح نعاود نصرف. صاي فهمتوني حبيباتي، كما شفتوا في الحصاله الدراهم تاع المواد الغذائية زدتهم باش كملت التحدي تاعي وشريت خطره واحدة وجبت منه غير واش نسحق parce que تقريبا كلش راه عندي في المطبخ. شوفوا حبيباتي، جبت خبز التورتيلا، هذا كان باقي لي من رمضان جبته. جبت كيلو تاع سكر، جبت 3 ايطرو تاع زيت، déjà بديت نستخدم بيها. جبت هذه المايونيز، جبت وحده جامبو وحده sole. هذا الياغورت تاني حبيباتي اللي كنت شريته، اكيد ما راحش نديره في البيت الخزين. هذا ال yaourt nature تاني ما راحش نديره في البيت الخزين. الفرomاج تاني كنت جبت تاني وحده مقارونه راني استعملت منها عفوا. وجبت تاني paquet تاع قهوه، جبت وحده حمص واللوبيا اكيد تاني حبيباتي جبتها باش نستعملها parce que الصيف راه جاي. هادو الحوايج ما ينتكلوش بزاف في الصيف. جبت الكاشير، ال thon تاع الزيت parce que راه عندي تاع الطوماطيس في الفريجيدان. هذا ال gaufrette، gaufrette. وكما راكم تشوفوا تاني في الخزانة تاعي تاع المواد الغذائية بقيت لي شوربة vermicelle، تشيشه، الروز كميه، هذا ال maïs، لاتاي، القهوة بقيت لي غير شوية هي والسكر. باقي لي هنا papier cuisson، aluminium، papier cellophane. بقيت لي ال sachet تاني هذا، هذاك السميد، اللحظة، لاتاي، الشوكولا عندي تاني هنا حبيباتي. هذا طعام اللي راه باقي لي، وهذا السميد المتوسط، وهذه راني منحيه هنايا الفرينة حبيباتي غير باش نستعمل. هنا حوايج تاع الكاطو تاني، باقيت لي نص paquet تاع ديول. وتاني حبيباتي باقي لي المازهر، كنت تاني جبت وحده خل، تاني كنت جابده وحده طوماطيس تاع المعلبه. هذه الخماره راهي عندي كما كنتم تشوفوا، الهريسه، الموطارد، هادو كامل عندي، les sauces، الهريسه تاني، عفوا الخماره. كما هنا تاني في هذا القجر راكم تشوفوا الفخوماج هذاك و fromage tartino، هذا تاع، دقيقة نجبد لكم، تاع الشرائح. وتاني هذا fromage râpé، ال thon كنت غير البارح جبت وحده استعملت بيها. كيما ال fromage râpé تاني راه مازال باقي لي حبيباتي parce que كنت رابيت بوده كبيره، c'est pour ça هادو راهم مبلعين. راه عندي fromage râpé. هذا واش نحتاج في هذا الشهر. تما خصني غير البيض حبيباتي اللي ما شريتوش، دوكم بعد يشريه لي الزوج. تاني حبيباتي 150 تاع اللحوم تاع عندي كل 50، كل 10 ايام ب50,000. رحت شريت خطره واحدة حبيباتي، عطيتها قبيلة شرالي، قلت له جيب لي 50,000 تاع poulet haché، قلت له 50,000 جيبها لي الصدر تاع الدجاج. شوفوا عطاه نص دجاجه، ما شاء الله مليحة. وتاني اللحم المستورد حبيباتي ثاني تاع 75,000 الكيلو، قلت له جيب لي غير قيس 50,000. شوفوا بسم الله ما شاء الله، morceau راهو مليح وكبير كما راكم تشوفوا، مانيش قاعدة نرفد بيدي. شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن. هادو هما، هذه هي 150، تما نستحفظ عليها وخلاص ونعرف كيفاش نقسمها. هادو هما حبيباتي مشترياتي تاع الشهر. وقولوا لي نتوما تاني est-ce que عمرتو بيت خزين تاعكم وراكم تاكلوا منه كيما انا ولا لا؟ لا، انا عمرته وناكل منه، اكيد كل شهر نزيد نعمره خير، زعما ماشي غير ناكل منه وخلاص ما نزيدش نعمرو. لا لا حبيباتي، نزيد نعمرو كل شهر، نخصص له 100 200 ونبدا نعاود نجدد فيه، ندير له تجديد. صاي فهمتوني حبيباتي. واللي وصلت معايا حتى لهنا حبيباتي ما تبخلينيش بال j'aime و commentaire، اللي ماشي متابونيه فعلي زر الجرس حبيبتي وتابوني، ومرحبا بكم كامل في la chaîne تاعي. Bisous.